اليوم غنبغيو نشوفو لا فونكسيون recherche V et recherche H. Recherche V sert à chercher une valeur dans la première colonne à gauche d'un tableau, puis renvoie une valeur dans la même ligne à partir des colonnes spécifiques. D'accord? Par exemple, عندي هاد لو طابلو ديالي بغيت نقلب على واحد الفالور هنا عندي في هاد لو طابلو في هاد لا بروميير كولون باغ اكزومبل هاد RFI بغيت نعرف لو كود ديالو بيان المونطون ديالو او بيان لا فيل اللي عندي فيه هاد لو كليون. هنا غنكتب كليون ici غادي ندير باغ اكزومبل كود. داكوغ الوغ باغ اكزومبل ناخدو RFI كوم كليون ديالنا نقدرو نكتبوها ماجيسكول سي با غاف. داكوغ بغيت نعرف هنا هاد RFI شنو لو كود ديالو سي با لا بين اني نبدا نقلب بحال هكا مانيوالمون. Alors pour cela غادي نمشي ندير la fonction recherche V, mais je vous conseille de trier هاد la base de données selon l'ordre alphabétique ديال le premier colonne. D'accord, نقدر نمشي نسيليكسيوني وندير لو tri bien tri personnalisé ونختار مثلا كليون هذاك البروميير كولون اللي هو عندي ديال لي كليون وندير لي اوكي ونتريي alphabétiquement. Alors pour éviter les erreurs, puis غنمشي ل F2X recherche V. OK, la valeur cherchée est RFI, غنكتبها minuscule, majuscule, ça revient même. La table matrice c'est tableau CAM. D'accord, numéro de colonne, puisque on a barré le code جاني في la troisième colonne, donc غندير 3. Ça veut dire il a بغيت انا le montant غندير 4, بغيت la ville غندير 2. OK, voilà. Si il a بغيت مثلا pour RFI بغيت le montant par exemple. D'accord, alors je peux répéter la formule de la même manière. الفالور cherchée هاد المرة نقدر نسيليكسيوني هاد الفالور اللي عندي هنا. لا طابل دي ماتريس سي لا طابل كاملة. numéro de colonne puisque le montant جاني في la quatrième colonne غادي نكليكي تما على 4. فوالا ها هو عطاني لو مونطون اللي هي 145,890. D'accord, alors voilà عطاني لو مونطون ديالي اكزاكت اللي كاين عندي. D'accord, par exemple نعاودوها une dernière fois avec un autre code, مثلا le code MDL. D'accord, MDL وبغيت نعرف لو كود ديالو وبغيت نعرف المونطون ديالو غنمشي عاوتاني F2X recherche V حتى تقلب لي فيرتيكالمون على واحد الفالور اللي هو MDL. سي با غاف نقدر نديرها ماجيسكول مينيسكول سي ريفيو ميم غير نفيريفي كو الا كان عندي ان تكست يكون عندي اونتر دو غيومي. طاب دي ماتريس سي طابلو كامل. داكوغ, numéro de colonne بغيت لو كود سي كولون 3. اوكي فوالا MDL فين MDL هنا عندنا ها هو ER48. سي بون, هادشي سكي كونسيرن لا فونكسيون recherche V. Alors, concernant la fonction recherche H sert à faire des recherches sur la première ligne d'une matrice ou d'un tableau et renvoie la valeur de la même colonne à partir d'une ligne spécifique. Ça veut dire أنا بغيت نقلب d'une manière horizontale على واحد الفالور عندي في هاد لا ligne ونافيشي الفالور اللي مقابل معاه le même colonne. Par exemple أنا عندي هنا لي كليون وبغيت نعرف المونطون ديالو. عندي شي كليون بغيت نعرف المونطون ديالو. داكوغ, باغ اكزومبل ناخدو شي كليون هذا MDL وبغيت نعرف المونطون ديالو. غنمشي ل F2X recherche H, valeur cherchée c'est MDL. نقدر نسيليكسيونيها كيف ما نقدر نكتبها غير الا كتبتها جو دوا فيريفيي جوست واش عندي لي غيومي تما ولا لا, واش كاين عندي لي دو غيومي ولا لا, سينون خصني ندير طابلو سي طابلو كامل. اي بويسكو لو مونطون جاني في الكاتريام لين غندير 4. ميم برانسيپ بحال recherche V, غير recherche V تقلب ليا فيرتيكالمون على البروميير كولون, recherche H تقلب ليا هوريزونتالمون على لا بروميير لين. داكوغ, فوالا غنشوفو هذا MDL
Voilà 23 658. D'accord. Supposons un autre code, بغيت نعرف le code ولا le client ANC نعرف ليه par exemple نعرف ليه le code ديالو. D'accord. Alors le code de LNC غنمشي عاوتاني h f de x recherche h valeur cherchée c'est NNC tableau c'est tableau كامل عاوتاني numéro de ligne puisque le code جاني في troisième ligne من الطابلو غندير numéro 3 ok voilà YG36 YG36 voilà هادو هما les fonctions recherche v recherche h